والله كلامي دلوقتي من القلب، واتمنى ان هو يوصل للقلب. انا يعني بصراحة من الناس اللي بتحب اللبس جدا جدا، بس انا فخورة ان انا جربت فكرة الحجاب ولسه بجرب وناجحة فيها، واللبس شيك قبل الحجاب وبعد الحجاب. يعني انا شايفاه حلو. انا كنت مستنية كتير، يعني انا بساعد ناس كتير وباخد بايد ناس كتير. كنت مستنية حد ياخد بايدي. لما كنت بسأل نتكلم، بابا بيكلمني في موضوع يقول لي انا خايف عليكي. بصراحة كل الفضل لأحداث فلسطين، وإن ممكن الواحد يموت في لحظة، وإن الحياة مش مستاهلة. يعني أنا كنت عارفة على فكرة إن اللي مش بيتحجب يعني سامحوني يعني في التعبير بيتعلق من شعره. وكنت بقول يا رب ده عيبي الوحيد، وانت اعلم، وحرمتني من حاجات كتير، سامحني في دي. يعني كنت عارفة ده. ودخل حياتي ناس حصل بينا مشاكل للنقطة دي. وانا لما قررت اتحجب، ما كانش في حد في حياتي خالص. كل الخيوط كانت مفيش، ما فيش حد اقدر اقول انه صاحب فضل في النقطه دي. في ناس كانت بتنتقدني في النقطه دي عشان انا غاليه عندهم، وكان انتقادهم لذيذ قوي بصراحه. لكن خليني اقول حاجه، ان انا فخوره بنفسي جدا واتمنى استمر. وبجد الموضوع طلع ممتع، واتمنى افضل احاول، والمحاوله تفضل ناجحه. وهقول لكم حاجه، على قد ما انا كان نفسي، على قد ما ساعدت ناس وقفت جنب ناس، الاقي حد وقف جنبي، انما اهلي كانوا اشخاص لذيذ. ما بيخصوش حد على حاجه، اللي هو ابوي يقول لي انا خايف عليكي، مامتي تقول لي محدش يقول على حاجه الصح غلط، يعني هو صح. وانا لما حد بيتقدم لي دلوقتي بيقول انا بجرب فكره حاجه ومش عارفه استمر فيها ولا لا، وهم بيدوني حريه الاختيار يعني. ولكن بصراحه انت لما بتجرب حاجه كنت بتقول عليها لا، بتفخر بنفسك قوي. يعني انا دلوقتي مرتاحه اكتر، مبسوطه اكتر، حاسه اني خدت خطوه ايجابيه اكتر. بشكر كل شخصية انتقدت فيا النقطة دي، وحطيتها نقطة سلبية قدامي، وكنت فاكرة ان انا مش هعرف اعديها، لان ده ما كانش اتفقنا في البدايات، بس هما غيروا شوية احداث. فانا عملت كده عشان نفسي. وشكرا لانتقادهم، ان هم فاكرين انهم حاطين لي حاجز عالي مش هعرف اعديه. عديته. والاصعب ان انا عديته من غيركم كمان. بس شكرا، انتوا علمتوني كتير فعلا، والله استفدت. كنت اتمنى تستفيدوا مني قد ما انا استفدت منكم، بس درسكم كان حلو. وانا على اتم استعداد لل ان احنا نتواصل مع بعض عادي ومش هسأل على اللي فات، لان هو اتعلمت منه حاجات كتيرة حلوة. اتعلمت منه حاجات كتيرة حلوة عشان انا عايزة اشوفها حلوة، عشان استمر واكمل. مش عشان هي كانت مؤلمة، بس عدت. وبجد كانت جميلة. شكرا شكرا شكرا. ويا رب استمر. وشكرا لاهلي. والله شكرا لمامتي، اللي ربتني ما اظلمش حد، وما انامش وانا مزعله حد، وارضى واكون راضيه، واشتغل دايما على نفسي. شكرا لابويا اللي اداني حريه القرار والاختيار، وكان دايما واثق فيا، وقال لي انا عاجبني عقلك وبيعجبني قرارك، ودايما بيناقشني، وعمره ما اجبرني على حاجه، ودايما بيسمعني بصدر رحب. شكرا بجد. والله انا من غيركم ما اسواش حاجه. شكرا لاخويا عشان بس ما يزعلش. صديق الصدوق، صندوق اسراري. شكرا بجد. اتمنى اكون عند ثقتكم، ويا رب دايما تشوفوني في احسن حال. وانا فخوره بيكم، يكفيني شرفا ان انا بنتكم. والله بجد شكرا. ربنا يعلم بجد انتوا عندي ايه. انا بحبكم جدا.